محترم طلباء کرام، يجبى إليه ثمرات كل شيء. میوې دوه قسمه وي، یو حسي او یو معنوي. معنوي میوې چې دي نو هغه علماء کرام دي چې هغوی باغونو ته ځي او د هغه باغونو نه خلک هغه میوې بیا ټولوي. پنځیر ستاسو داسې یو ځای دی چې دې ته هر څوک راځي او د دې سره مینه ده، محبت دی. دا زمونږ شیوخ دي، دا دواړه او د مدینې منورې جامعه اسلامیه استادان دي او بیا دلته هم په جامعه کې دوی درسونه کوي اسلام آباد کې. دوی راغلي وو، مګر ناشته یو ځای وکړه. بیا دوی ته ما وویل چې زموږ طلبا دي، نو که تاسو ورته لږ خطاب وکړئ خوشحاله به شي او یو د ملاقات بهانه به جوړه شي. دوی تشریف راوړی دی او تاسو ته به یو 15 منټه دوی خطاب وکړي، تاسو به واورئ او خوشحاله به شئ، دوی به هم خوشحاله شي. او بیا کېدای شي چې احتمال هم دوی راشي، ما ورته د اعتماد تذکره هم وکړه، نو دا به زموږ یو د نزدېکت سبب وګرځي او دوی به تاسو ته د خطاب وکړي. طيب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإنني في هذا المركز الجميل العظيم بين يدي شيخنا المولانا، وإن كانت الكلمة لا بد أن تكون له وليست لي، لكن جزاه الله خيرا هذا من تواضعه أنه أهدى إلي أن ألقي إليكم كلمة. ولما رأيت هذه الدراسة، دراسة أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، سررت بذلك وأعجبت بذلك. فمن نظر في القرآن والسنة وجد أن النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن قد ذكر كثيرا. فقال الله عز وجل في طاعة النبي صلى الله عليه وسلم: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال الله جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وقال الله جل وعلا: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال الله عز وجل: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. والله عز وجل يقول عن نبيه: وإن تطيعوه تهتدوا. وطاعة النبي صلى الله عليه وسلم بدراسة سنته، فأنتم تدرسون الآن ما يتعلق بسنن النسائي بالكتب الستة، وأنتم والله في غبطة تغبطون على ذلك، فتدرسون ما ورد في هذه الأحاديث من سنة النبي صلى الله عليه وسلم في مجال العقيدة وفي مجال السنة وفي مجال الأخلاق وفي مجال التعامل مع الناس في ذلك. فهذا خير عظيم أن ينشأ المرء على هذه السنة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أنشئ المرء على سنة النبي عليه الصلاة والسلام فإن له نصيبا من قوله تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. والهداية كما ذكر أهل العلم هداية الدين والدنيا، هداية الدين والدنيا. لذلك من خالف النبي صلى الله عليه وسلم فإن له الذنب العظيم. قال الله جل وعلا: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. ويقول الله عز وجل: فليحذر الذين يخالفون عن أمره. ويقول الله جل وعلا: إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا رسوله وأنتم تدرسون سنة النبي صلى الله عليه وسلم فأبشروا بخير.
والله أبشر بخير، لن تضل بإذن الله، بما أنك مع النبي صلى الله عليه وسلم في سنته وتستقي هذا العلم من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، فأبشر بخير، فإن هذا العلم هو الذي سيبقى لك إلى يوم القيامة، سيبقى لك إلى يوم القيامة. ولذلك من نظر في أئمة علماء الحديث كيف برزوا وكيف أنار الله عز وجل سيرتهم، إنما بقراءة سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فأنتم تدرسون في الصباح الآن ما يتعلق بالكتب الستة، فهذا شيء عظيم. فقولوا الحمد لله على هذه النعمة، الحمد لله على هذه النعمة أن تبقى مع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وتصلي عليه وتحفك الملائكة وتذكرك الملائكة في أفضل من ذكر هذا المكان. فأنتم والله بخير عظيم، وإنني أغبط الشيخ على هذا الأمر، أغبطه. لذلك انظر إلى تلاميذ الشيخ سيكونون، وأنت أيها المدرس سيكون هؤلاء تلاميذك، وأنت أيها الدارس سيكون لك تلاميذ إلى يوم القيامة. وكنت أضرب دائما بمثل بأبي حنيفة رحمة الله عليه، توفي 150 أبو حنيفة رحمة الله عليه، ما زال معنا إلى هذه الساعة وإلى قيام الساعة، علم مخلد يبقى له. وكذلك الأئمة، هل لما توفي أبي حنيفة رحمة الله عليه انتهى أمره؟ لا، لم ينتهي، بل هو باقي إلى قيام الساعة، هو في قبره والأجور والحسنات تتوالى على قبره. طيب هل أستطيع أن أكون مثل هؤلاء العلماء؟ نعم، بالتعليم، بالجد، بالاجتهاد، بأن أجتهد في ذلك وأن أبذل في ذلك وأن أستعين بالله عز وجل ليل ونهار. إياك نعبد وإياك نستعين، أستعين بالله جل وعلا وأخلص العبادة لله، أخلص العبادة لله عز وجل في هذا القول والفعل، والله سيبقى لك الذكر إلى يوم القيامة. أنا سأموت وأنت ستموت، طيب ما الذي تركنا بعد الموت؟ ماذا تركنا بعد الموت؟ لا يوجد أفضل من تركة هذا العلم، لا يوجد أفضل من تركة السنة، لا يوجد، بأن تعلم الناس هذا الخير. فأبشر وبشر من هو معك من تلاميذ أن هذا العلم سيبقى لك إلى يوم القيامة. لن يحصر العلم في حياتك، لا والله. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيح في صحيح مسلم قال: إلا من علم ينتفع به. ينتفع به، الشرط أن هذا العلم ينتفع به، لأن يقول المباركفوري رحمة الله عليه: لأن ما لا ينتفع به لا يثمر أجرا، لا يثمر أجرا. لا بد أن يكون علم، هذا هو الكتب الستة مع القرآن. فهذه سنتنا، هذا ديننا، القرآن والسنة بفهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو الدين، وهذا الذي سيبقى لك أنت، والله هذا الذي سيبقى. ومن الخير الذي تسوقه لوالديك أن يستمر العمل، من الخير، من البر لوالديك بعد الموت أن تهدي إليهم هذا العلم الشرعي، وأن يستمر هذا العلم ولا ينقطع بذلك، وأن توصي الأبناء والأحفاد أن يستمروا على هذا العلم. لأنني أنا سأموت، لا أعمر 100 سنة، أعمار أمتي بين 60 و70، لا أعمر أكثر من ذلك، ومن نعمره ننكسه الخلق، سيأتي ماذا المرض وغير ذلك. لذلك أوصي في وصيتي أن يبقى هذا العلم مستمر إلى يوم القيامة. كيف؟ الأتباع والأحفاد. وأكتب وصيتي حتى يستمر هذا لي في قبري، يتوالى الحسنات وأنا ميت، تتوالى لي الحسنات بعد 100 سنة 200 سنة تتوالى الحسنات. التلاميذ يتوالون هكذا، تلاميذ أبي حنيفة رحمة الله عليه نقل العلم، التلاميذ نقل العلم إلى يومنا هذا، إلى قيام الساعة، وهكذا العلم يتوارث في ذلك. لا يوجد أفضل من العلم الشرعي أبدا على الإطلاق، لا يوجد أفضل من العلم الشرعي. ولذلك يقول ربنا جل وعلا: فلولا نفر من كل فرقة ماذا؟ طائفة
اختلفوا في الدين ولينذروا ماذا؟ قومهم بذات العلم. تنذرهم ماذا؟ بهذا العلم، تعلمهم، تبين لهم. وانظر إلى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أخذوا العلم من سيد الخلق، من أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، ثم نقلوه. الذي ذهب خارج المدينة، والذي ذهب في الطائف ومكة وخارج الجزيرة، حتى نقلوا هذا العلم. وتلقى هذا العلم بعد ذلك من جاء بعدهم من التابعين ومن تابعين إلى يوم القيامة. فأوصيك أولا بشيء واحد، وهو الإخلاص، أن تخلص لله جل وعلا في هذا العمل، ولا سيكون هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا شيء، ذلك هو طال العيد. أخلص النية لله عز وجل، ثم العزم داخلي، لا أنام. النوم لا يأتي بالعلم، الكسل لا يأتي بالعلم، بالجد والاجتهاد في ذلك سيبقى العلمية. وأن يكون العلم من القرآن والسنة بفهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا تحت مستقر رحمته، وأن يغفر لنا، وأن يتجاوز عن سيئاتنا، وأن يجعلنا تحت لواء النبي صلى الله عليه وسلم في الآخرة، وأن يسقنا من حوضه شربة هنيئة، وأن يجعل كل من أقام هذا المركز من العلماء ومن العامة ممن بذل ومن الدارسين أن يجعل ذلك ذخرا لهم إلى يوم القيامة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الشيخ سلمان مشكورا جدا بإلقاء خطابكم ورماجكم، وهذا بيتكم في باكستان. أبدا هذا شكرا.